ابوي ده بس بحليني بقعد مع البيت، ما بقعد مع البيت، دي حاجة واحدة كده ولا يوم واحد ساكت. السنة اللي فاتت ده أنا قلت له يا أخي يا أبوي خليني أنا بقرة ده، البقرة ده خليه يشيل أولاد الصغار يمشي يقعدوا في الزريبة، لكن السنة ده خليني نمشي فوق الهلة، نمشي فوق الهلة عشان نشوف البيت ده. البيت ده ما خلاص أنا خلاص دار المرة. كمان تقول لي الدنيا ذاته ما جه خلاص العيد جا، انت ما تنزليني من فوق الزريبة ده نمشي نقعد مع عيال فوق الهلة، إلا تخليني نقعد مع البقر، نقعد مع البقر، نقعد مع البقر. كلام ده يا جماعة ما كويس. والصبيان نزلوا فوق الميدان، الصبيان خلاص مرقوا من السوقات خلاص، الصبيان خلاص مشوا خلاص نزلوا فوق الميدان وبقوا بسرعوا. إلا هنا توتو ده نقعد إلا فوق الزريبة، نقعد فوق الزريبة كيف يعني؟ إلا محمد رسول الله. لا. كيكي؟ انت يا هو قاعد يرمى هالمويه؟ كده قوم فوق، قوم فوق، قوم فوق. الا الله محمد رسول الله. ايه؟ ايه؟ انت كيف؟ كيف ان شاء الله كويس؟ ها؟ كيف والله انت؟ والله هو انا كويس، ابو الساقي والله. الله يلاقيك. والله انا ذاتي مشتاق يا اخي، مشتاق، انا مشتاق لك انت. اي انت اسمع، انت ليه يعني ما قد تجي تشوفني يعني؟ والله انا ده والله تقول شنو، والله انا بريدك كيف؟ والله حي انا حي يو. انا بحبك شديد. والله يا اسمع، انا قاعد فوق الزريبه، الى ابوي قال ما نجي فوق الهله، انا والله قال ما نجي فوق الهله ده ما داير. ما انا ليه؟ يا ما ابوي قالها، قال البقرة ده انا بحلل منه، انا قلت نجي نقعد معاك شويه كده عشان الدنيا عيد يعني. والله الدنيا عيد. انت انا اقول لك حاجه. انت عليك الله. مع العيد ده. مع العيد ده يعني انت ما قدرت تيجي تاخذني يعني؟ لا لا لا، نحوضك طوالي. والله لا كده انت ده. يا انا قلبي. اسمع. يا انا. ايه؟ انت كده قام ده خلاص؟ الرئيس خلاص اخذوه. الا انا يا هو لسه. والله انا وانت لسه ما اخذنا. انت والله انت كمان اخذتني. انا انت اللي نموت ذاته. منو ده؟ لا لا لا، ما تموت، ما تموت يا، ما تموت. انا ده هو انا ذات الزول دايرك انت تقعد فوق الدنيا ده عشان انا نقوم نجيب اولاد. والله انت ده، لكن ها انت حاسس ها؟ انت قلت للناس البيت انت جاي محل مويه ولا شلت باحه وتيجي طوالي محل مويه؟ ما انا قلت لابا انا ماشي محل مويه هناك نشيل مويه. اهي. انا كما قلت له ماشي محل مويه، بقول انا ماشي هناك عشان ماشي نلاقي تلاقيني؟ نلاقي. لكن والله ابوك ده، ابوك ده ما هو قام يعني ما دري يخليك تقعد تمرق وتجي عشان تقوم تقابليني. لكن انا اقول لك ها، يوم لا احد جاي ذاك تقوم تجيني في الهور اللي قاعده هناك ده. في الهور هناك؟ ايوه، الهور اللي جنب الورا بتاع كليبي ده. ايوه هناك جنب كليبي ده هناك. عشان نتكلم. ابا ما تجي هناك. اي انت اللبد ده. انا اللي اللبد هناك. كان قال لك اروح فوق الزرع، قول انا ما ماشي. اي قول انا ما ماشي، انا بوجاني. خلاص انا داير نمشي احصل البقره. البقره عشان ما يمشي يخش فوق الزراعه. خلاص كنت تجرا عليك الله في الايد ده. ما ناخده يا اخي. اي ناخد انت. اي في العيد يا اخي. انا يوم تاني بتاع العيد، يوم تاني ده انا بجي لكم اليوم بقول التاني بيت. بتاع العيد مش تجيب البقر وتجيب الحاجات أنا بجيبهم، ها. والمنظرة. انت بتحكي لنا تتو؟ ايوه يا سلام. شيلها شيلها زي كده. يا سلام. سلام يا اخي. انت تجرات. خلاص نمشي؟ ايوه مش يا. خلاص. اي. ناخد في العيد يعني. يعني في العيد. اي في العيد الجاي، لكن ده ما عيد ده. العيد الجاي الثاني. العيد الجاي ثاني؟ يا اخي العيد ده السنة يا اخي ناس بيمشوا بيجيبوا البلا سلموا يا اخي، ما ناخد في العيد يا خلاص اخي. انا نقوم نشيل الروب من الزريبه ونشيل السمن من الزريبه عشان نجيكم فوق البيت نعيدها. مع السلامة. سلامة. الله يسلمك. الله يبارك فيك. لا كيكي. إيه. كدر إلي. ما زلنا معكم مشاهدي الأعزاء نعزف إيقاع الفرح، ونحن نحتفل بعيد الفطر المبارك، أعاده الله علينا وعليكم جميعا بالخير واليمن والبركات من هذه السهرة من كلبي، شلال كلبي بمدينة كادوغلي. وننتقل إلى فقرة أخرى. يا روعة الغيم البغازل في مسامات الجبال، وبهجة النسمة التهفهف في البوادي وفي التلال، يا روعة المطر الدعاش الرشة خلى الغصن مال، يا نظرة البلد الحبيب يا روعة يا كل الجمال. نبداها من جانا الخريف نرويها قصة حديث وفال، مطرا رهيب حجب الشمس بلل ديارنا ندو ظلال، قام العشب خضرة ونضار وبساط جميل غطى الرمال والواطاء، فرحت من جديد مغرورة بل فيه والدلال. يا هالجبال فوق الخريف نضرة ونشيد، يا هالمراتع والينابيع والروابي نضار يزيد. زمن الشبع منا القناديل والجباريك الوسيعة أكيد أكيد، والروعة زادت بالسلام الخلى صوت البوق نشيد، لا خوف من اللغم الجبيل لا طلقة لا رصاص بيد. الحب نزل مطرا سخي والواطي عمرت من جديد. اتخيلوا البلد الجميل والدنيا عيد، اتخيلوا البلد الجميل والدنيا عيد، عيد للزرع عيد للضرع عيد للسلام، عيدا سعيد، عيد للقلوب الهايمة في نص الطريق هاني ومجيد، عيد للطفولة الجارية في الشارع البعيد، عيد للأمومة الساكنة للراية السديد، عيد للجمال، عيد للجبال، عيد للتلال، عيد في المسيد، عيد في المسيد، عيدا جميل عيدا ضليل، من الجبال نهديه للسودان جميع، نهديه للوطن الوسيع، عيدا جميل، عيد الشروق القالوا ما بتعرف غروب، عيدا بديع، عيدا جميل، عيدا ضليل، من الجبال نهديه للسودان جميع، نهديه للوطن الوسيع، عيدا جميل، عيد الشروق القالوا ما بتعرف غروب، عيدا بديع. هاي ماله جنني، هاي ماله جنني.